الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على رسول الإنس والجان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. سيادة رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي النبغاء وإخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت إلى معاليكم لإلقاء بعض الكلمات الوجيزة حول الموضوع الحث على إقامة اللغة العربية. لا غرو أن الله خاطب أمة محبوبه رحمة للعالمين، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، فما مضى قوم ولا قبيلة إلا فيه شعوب وقبائل يتعارفوا. وكلما بعث نبي إلى قومه فأحدها وسائل التواصل والتعارف بين الناس هي اللغة، وهي أكبر الوسائل لتعارف الناس فيما بينهم. وكذلك لكل أمة كانت لغة خاصة في الأولين قبل نبينا رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم، لكنها انقشعت فاندحرت شملها، فلم تكن تعرف من ومن من أين. لا مرية في ذلك أننا مسلمون، وربنا رب واحد، وديننا دين واحد، ونبينا نبي واحد نفصح العرب القرشي. فالعربية لغة مباركة، وكفى بها فخرا أنها لغة نبينا العربي، وأنزل القرآن بها، وخصصت لأهل جنة الرحمن الرحيم. قبل قدوم نبينا صلى الله عليه وسلم كانت العربية لغة عامة عند بعض الجزائر والقبائل كأهل الصين والشام والعراق والفلسطين رعاها الله، وسواد سيناء، وكانت تسمى باسم سورياني، وهذا كان خطأ، ولكن مع كل ذلك كانت تنطق فصيحة عندما اصطفاها الله جل وعلا لمحبوبه العظيم وكلامه المبين، فأصبحت خالدة إلى الساعة وبعدها، ومشرفة عند الله، حيث يقول الله عز وجل: إنا أنزلناه قرآنا عربيا، ويصفها في مقام آخر: وهذا لسان عربي مبين. ويأمرنا عنها نبينا صلى الله عليه وسلم ويقول: أحب العرب لثلاث، لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. ويقول الخليفة الثاني: تعلموا العربية فإنها من دينكم. فأيها الإخوة، حافظوا على العربية وواظبوا عليها، لأنها منبع رئيسي لفهم العلوم. والعربية أفصح اللغات وأبلغها، وأحسن النطق، وأجمل القراءة، وأفصح الكلمات، وأسهل الأفعال، وأم اللغات كلها، وكل الفصاحة البالغة فيها. ومن أهم ميزاتها أنها صنعت كاملة على أوزان خاصة، وإنها لغة شبت ونشأت مع الدهر، وإنها لغة كاملة تاريخية. يا لنا عجب أيها المسلمون، ولا سيما العرب، أتفقدون هذا الذهب وتدفنونه في التراب؟ ما أعظم الظلم! إن الله قد أنعم عليكم وفضلكم وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين، ولكن نقول مع الأسف إن الفرقتين كلتيهما تلجأان إلى لغة أعداء الإسلام في عصرنا الراهن. إن لكل فرقة وشملة لغة، ولكنهم من بطحوا كمن بطحنا واتبعنا في لغة أعدائنا وأعداء ديننا الإسلام. وكلما يقيمون حفلة فيتخذون لغتهم ويدرسون بلغتهم الدينية حتى توصم دعايتهم ودعاوتهم وادعاءهم بلغتهم، يرقون لغتهم ويعدونها أولى مفاخرهم، ويبذلون كل ما في وسعهم حتى يسير العمران لهم. ولكن مع الأسف أخاطب نفسي أولا ثم القوم: ما أعظم الظلم والاستبداد هذا! إن شعبنا المسلمين يتزينون أنفسهم باليهود ويعودون إليهم في الأعمال، ولا سيما في اللغة الإنجليزية. هل تعرف الإنجليزية؟ إنها أضعف اللغات في الكون،
لا أصل لها ولا نسل لها ولا شرف لها ولا حسب لها ولا فصل لها ولا فصاحة لها ولا ضوابط لقواعدها. حروف في الكلمة ترسم ولا تقرأ، وحروف في الكلمة تقرأ ولا ترسم. ولا مرية في ذلك أن فيها 10,000 كلمة من أصل العربي، وهي أقل الأفعال وأضعفها، وهي لغة متوسلة. كيف أصبحت أشهر اللغات مع كل هذه المخلفات والإقرارات؟ ألا يدل على سعي ابنائها لها واجتهاد فيها؟ يا معشر الشباب، لغة نبيكم الذي آمنتم به مستهدفة عند اليهود. أتعرفون اليهود الذين اتبعوا موسى عليه السلام ويكفرون بنبيكم الذي اصطفاه الله ويستمع لكم إلى ربكم الواحد الأحدين القبيلة؟ فاليهود يجهزون لكم أنتم ولغتكم العربية أيضا. أفيقوا من غفلتكم أيها المسلمون. وها هنا أختم قولي: إن اللغة العربية دين وحفظها لازم علينا، ولكل قوم مآسر ومفاخر، فليفتخر أهل كل بلد بمفخرته، فيفتخر العرب بعربيتهم والإنجليز يفتخر بإنجليزيتهم، ونحن نفتخر بعربيتنا وعلمائنا وجامعاتنا ومدارسنا، وقبل كل شيء نفتخر بالإسلام والإيمان